كيف تسمح دول العالم جميعها المتقدمة والمتخلفة، الفقيرة والغنية، لنفسها أن تصير رهينة في يد من يسيطر على تلك المادة التي تخرج من جوف الأرض؟ ملخص كتاب سلطة النفط، التحول في ميزان القوى العالمية، تأليف روبرت سلاتر، بصوت بيان وهبه. عندما تم اكتشاف النفط أول مرة منذ ما يقارب 150 عاماً، كان الطلب عليه قليلاً إلى حد ما، وبعد مضي قرن ونصف صارت الحاجة إليه ملحة على الرغم من كميته المحدودة. وقد شهدت أسواق النفط استقراراً نسبياً طوال العقود الأولى منذ اكتشافه، حتى ارتفع الطلب عليه بين الحربين العالميتين، وصار من غير الممكن أن يعود سعر النفط إلى الاستقرار. وبداية من القرن 21 أخذ المخزون العالمي بالتناقص، ومن الممكن جداً أن ينفذ في القرن أو نصف القرن القادمين. وإلى ذلك الوقت فإن أهمية النفط ما تزال تتزايد في ظل العولمة وارتفاع الحاجة إلى الطاقة المعززة لأنظمة نقل أكثر كفاءة وسرعة، وذلك يعني استمرار هيمنة الدول المسيطرة على حقول النفط وصناعة السياسة العالمية وفق خريطة هذا النوع من الطاقة ومصدره الأساسي في هذا الزمن. فما هي التحديات التي فرضها وجود النفط على دول العالم وسياساته عبر السنوات الماضية والحالية؟ وكيف سيكون المستقبل؟ الفصل الأول. مرت أسعار النفط بالعديد من التقلبات التي أثرت على الاقتصاد العالمي بشكل مباشر. في نهاية القرن 19 كان المستهلك الأساسي للنفط في العالم هو الولايات المتحدة، وكانت السيطرة المطلقة في يد شركات النفط الأمريكية والأوروبية الكبرى التي يطلق عليها الأخوات السبع. ومع توالي الاكتشافات النفطية الجديدة بدأت القوة تتجه إلى الدول النامية والشركات القومية فيها، ومنها السعودية، والتي شكلت العضوية الرئيسة في منظمة الدول المصدرة للنفط الأوبك. وكانت نقطة التحول من النظام النفطي القديم إلى النظام الحديث في مطلع سبعينيات القرن العشرين، عندما فرضت السعودية حظر النفط على الولايات المتحدة الأمريكية أثناء حرب أكتوبر بين العرب وإسرائيل. وكانت هذه هي المرة الأولى التي يستخدم فيها النفط كسلاح سياسي. ومع مرور الوقت كانت السعودية زعيمة الأوبك تحافظ على سعر منخفض للنفط العالمي كي لا يتجه المستهلكون إلى أي مصدر طاقة بديل. ولكن لم يكن الغرب مستعداً لإشارات الإنذار التي باتت تدل على أن أسعار النفط ستبدأ في الارتفاع. ففي سبتمبر عام 2003 كانت أسعار النفط أقل من $25 للبرميل، ولم يكن الأمريكيون يبدون أي اهتمام أو شكوى تجاه أسعار النفط. ولكن في عام 2008 ارتفع سعر النفط بشكل كبير، وكانت أسباب ذلك مدعاة للشك. فهل هي الدول العربية التي تتصرف كمحتكر للنفط العالمي؟ أم أن سبب ارتفاع الطلب على النفط هو النهضة الاقتصادية لملياري مواطن في الصين والهند؟ في الواقع أدى هذا الارتفاع غير المسبوق في سعر النفط إلى زعزعة الاقتصاد العالمي، والحلول المؤقتة التي تم اقتراحها هي تعليق فرض الضرائب على الوقود ومناشدة السعودية إلى زيادة المعروض من النفط. لم تكن المشكلة في النفط نفسه بقدر ما كانت في النوعية المفضلة منه والتي تنتجها دول محددة. فهناك أنواع عديدة للنفط يحددها محتوى الكبريت ودرجة اللزوجة. فالنفط الذي يحتوي على نسبة عالية من الكبريت يسمى النفط المر، وهو غير مرغوب لأن الكبريت مادة ملوثة للبيئة، والذي يحتوي على نسبة قليلة من الكبريت يقال بأنه حلو. وأما اللزوجة فترتبط بكثافة المنتج سواء بصورته السائلة أو الشبيهة بالقطران، فيعتبر النفط القطراني ثقيلاً والأكثر سيولة خفيفاً، ويمكن استخراج عدة مشتقات من أنواع النفط. ولكن النفط المر الثقيل يحتاج إلى عمليات تكرير أكثر تكلفة. ومن المشتقات الثقيلة زيت الوقود والمازوت، ومن أهم الدول المنتجة له السعودية وإيران والكويت وفنزويلا والمكسيك وروسيا. وأما المشتقات الخفيفة التي تتسم بانخفاض درجة اللزوجة ونسبة الكبريت فتنتجها بريطانيا والولايات المتحدة ونيجيريا والعراق وغرب أفريقيا. ومع بداية القرن الجديد أصبحت لكل قطرة نفط قيمة كبيرة غيرت من مصير بعض الدول كما سنرى. الفصل الثاني.
ساهمت الاكتشافات النفطية الحديثة في تخلص بعض الدول من المشكلات الاقتصادية والاجتماعية. مع نهاية القرن العشرين أصبح من الصعب العثور على حقول نفط جديدة، ومع ازدياد أهمية النفط بدأت بعض الاكتشافات المفاجئة للنفط في تغيير مصير دول بأكملها، ومنها دول فقيرة نجحت في التعامل مع مواردها الاقتصادية الجديدة. فعلى سبيل المثال في عام 1997 كشفت عمليات المسح الجيولوجية عن وجود مخزون ضخم من النفط قبالة ساحل دولة ساو تومي وبرنسيب الأفريقية. وبدأت عمليات الاكتشاف عام 2003، وتم العثور على النفط بالفعل داخل المياه الإقليمية للدولة. وفي عام 2004 أصدرت الحكومة أحد أفضل القوانين الاقتصادية في العالم، والذي يلزم بوضع عوائد النفط في بنك الاتحاد الفيدرالي في نيويورك، ثم يتم أخذ حصة صغيرة من هذه العوائد لإنعاش ميزانية الدولة مع حفظ الباقي كمدخرات للمستقبل. وبهذا بدأت بوادر انتعاش الشعب الفقير تظهر للعلن، خاصة بعد أن بدأ حفر آبار النفط منذ عام 2009. والآن لنتعرف كيف نجح النفط في تحويل الصحراء العربية إلى قوة اقتصادية عالمية. اقتباس: الأمر الأكثر إثارة للانتباه هو أنه رغم ارتفاع التكلفة المالية لاستخراج وتكرير تلك الأنواع الأثقل من النفط أو أنواع الوقود الأحفوري عالية الكبريت، فإن التكلفة البيئية أفدح بكثير. الفصل الثالث: العرب امتلكوا مفاتيح الطاقة والاقتصاد العالمي بفضل أهمية النفط الذي ينتجونه. في عام 1933 تم اكتشاف النفط في المملكة العربية السعودية، ولم يشعر السعوديون بالانتعاش الاقتصادي إلا بعد منتصف القرن العشرين، مما غير من طريقة حياتهم بشكل جذري. فأصبح التعليم والرعاية الصحية خدمات مجانية، وشيدت المدن وبنيت داخلها المدارس والطرق، وانفتح السعوديون على تجارة العالم المتقدم وثقافته. وفي عام 1960 أسسوا منظمة الأوبك لتقوية نفوذ دول العالم الثالث المنتجة للنفط بشكل أكبر، وعند تدشينها كانت الدول الأعضاء فيها تمتلك ثلثي الإنتاج العالمي للنفط. بعد ذلك وصل إنتاج النفط السعودي إلى 3 ملايين برميل يومياً في عام 1970، لتصبح في ذلك الوقت المنتج الأكبر للنفط على مستوى العالم. وصار السعوديون يمتلكون طاقة إنتاجية إضافية للاحتفاظ باحتياطي النفط، مما مكنهم من زيادة الإمداد النفطي أو تقليله، وبالتالي التحكم بالأسعار من خلال المساهمة في ضبط العرض والطلب. أما في العراق فقد سيطرت بريطانيا وإيطاليا على اقتصادها في عام 1961، وظلت حقول النفط تحت سيطرتهم حتى عام 1971، قبل أن تقوم الحكومة العراقية بتأميم 99% من المنشآت النفطية في البلاد. وفي عام 1953 كانت الكويت أكبر منتج للنفط في الخليج، تبعتها قطر، ثم أبو ظبي، ثم دبي وعمان. لنرى الآن كيف يمكن للدول المنتجة للنفط أن تساهم في المشهد السياسي العالمي. الفصل الرابع: شكل النفط قوة سياسية واقتصادية كبيرة في أيدي منتجيه. غير وجود النفط في الدول من وضعها السياسي، ومنحها القدرة على التحكم بمصيرها ومصير دول أخرى. ففي عام 1973 فرضت المملكة العربية السعودية حظراً نفطياً على الولايات المتحدة وأوروبا بسبب وقوفهم إلى جانب إسرائيل وضد الدول العربية في حرب أكتوبر، مما يعني إمكانية قيام أي دول نفطية بشل اقتصاد الولايات المتحدة الأمريكية وغيرها، وذلك مما أدى إلى إطلاق عقود النفط الخام المستقبلية عام 1983، ليكون الهدف من ذلك ضمان الشركات عدم تأثرها بالتغيرات الممكنة في أسعار النفط، إضافة إلى أنها وسيلة لضمان حصولها على النفط في المستقبل مهما كانت الظروف بهذه البطاقات. كما وتستخدم الجهات غير الصناعية هذه العقود للمضاربة على أسعار النفط، باعتبار أنها أصول مالية يمكن بيعها في المستقبل بأسعار أعلى. وبالعودة إلى عام 1917 كانت روسيا تفي ب15% من الطلب العالمي للنفط، ولكنها لم تبدأ بتحقيق الأرباح من هذه الثروة النفطية حتى تسعينيات القرن العشرين. ومنذ ذلك الوقت سيطرت روسيا على أكبر مستودعات النفط في العالم المكتشفة وغير المستغلة،
ومنذ استلام فلاديمير بوتين الحكم في روسيا نجح في معالجة مشاكل الاقتصاد الروسي التي ورثها عن سلفه يلتسن بفضل استغلاله لأسعار النفط المتزايدة. وفي عام 2006 صارت روسيا ثاني أكبر مصدر للنفط بعد السعودية. وفي إيران تسبب عدم الاستقرار الناتج عن الثورة الإيرانية في خفض صادراتها النفطية للعالم. وفي عام 1980 كان إنتاج إيران والعراق معا يبلغ 1,000,000 برميل يوميا فقط. وبعد هجوم صدام حسين عليها مشعلا حربا استمرت إلى 8 سنوات ارتفع سعر النفط لأكثر من الضعف. وحتى عام 2006 كانت تصدر حوالي 1,500,000 برميل يوميا فقط، وهو ثلثي ما كانت تنتجه قبيل الثورة الإيرانية والحرب مع العراق. ومع ذلك فقد كانت ثاني أكبر منتج للنفط في منظمة الأوبك بعد السعودية. اقتباس: إلى أن يجد العالم مصدراً آخر منخفض التكلفة كي يدير به محركات صناعاته، سيظل واقعاً تحت رحمة الطغاة والإرهابيين والمضاربين. الفصل الخامس: بدأ ارتفاع أسعار النفط منذ فشل دول الأوبك في السيطرة على النفط العالمي. رغم محاولة دول الأوبك المحافظة على سعر معقول للنفط العالمي، إلا أن دولاً كفنزويلا وروسيا والمكسيك سعت لأن تجني الربح السريع الذي يوفره ارتفاع سعر النفط. فقامت فنزويلا وحدها في البداية بانتهاك اتفاقيات توزيع الحصص التي فرضها الأوبك، وعلى خطاها سارت المكسيك وروسيا، فصارت الأوبك ضعيفة وعاجزة، وحدثت الفوضى التي استدعت المزيد من الاتحاد بين أعضاء الأوبك. ولكن وقعت 3 أحداث أدت إلى إخراج القرار المتعلق بتوزيع الحصص والأسعار من يد الأوبك تماماً. وهي: الحدث الأول تمثل في هجمات عام 2001 التي استهدفت مركز التجارة العالمي، ما أدى إلى ارتفاع كبير في أسعار النفط. أما الحدث الثاني فتمثل في إضرابات النقابات العمالية عام 2002، وتوقف العمال في شركة النفط الفنزويلية الوطنية عن القيام بوظائفهم، فتوقفت عمليات الشركة بشكل كامل لمدة 2.5 شهور. والحدث الثالث تمثل في غزو الولايات المتحدة للعراق عام 2003. كل ذلك أدى إلى ارتفاع سعر النفط العالمي واستمراره لفترة طويلة، وذلك ما قاد العالم إلى البحث عن مصادر بديلة للطاقة للتخلص من تحكم القوى النفطية الكبرى باقتصاد العالم الحالي، خاصة بعد أن بدأت أسعار النفط بالارتفاع إلى حدود لا يمكن السيطرة عليها كما كان الوضع سابقاً. ويسعى العالم اليوم إلى إيجاد مصادر أخرى للطاقة تمتاز بالحيوية وتكون صديقة للبيئة وتساهم في إعادة التوازن للاقتصاد العالمي ومناخ الكرة الأرضية. فقرة بارزة من الكتاب. بعد قرون من اليوم سينظر المؤرخون إلى هذه الفترة من تطور الأرض التي اعتمدت فيها الدول على النفط، وسيرون هذه الفترة بوصفها زمناً تصارعت فيه الدول بعضها ضد بعض على تلك السلعة الشديدة الندرة والمتزايدة الثمن، إلى أن تم ابتكار مصدر جديد للطاقة يتولى مهمة تشغيل ماكينات العالم ووسائل النقل. الخاتمة. منذ اكتشاف النفط وحتى يومنا هذا مرت أسعار النفط بالعديد من التقلبات التي أثرت على الاقتصاد العالمي بشكل مباشر، وذلك ما قاد إلى الكثير من التغيرات الواضحة على حياة الأفراد والدول المنتجة للنفط. فقد ساهمت الاكتشافات النفطية الحديثة في انتشال دول فقيرة من فقرها، وأنعشت اقتصادها إلى أقصى الدرجات، كما وأنعش وجود النفط في الأراضي العربية اقتصادات هذه الدول، وزاد من أهميتها عالمياً. فقد شكل النفط دائماً وأبداً قوة أساسية واقتصادية كبيرة في أيدي منتجيه، إلا أن ارتفاع أسعاره والذي بدأ منذ فشل دول الأوبك في السيطرة على النفط العالمي فتح عيون العالم لحاجة كوكبنا إلى مصدر طاقة بديل وصديق للبيئة.